بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا أتكلم حول رئيس الجمهورية العراقي، والله وأن زحمة تقول عليه رئيس جمهورية عراقي. بالله عليكم، رئيس جمهورية أصبح على من غير على العراق، بل يطالب برواتب إقليم كردستان ويقيم دعوى بحق رئيس الوزراء العراقي. سبحان مهزلة، سبحان الله، الله شاهد، مهزلة. أصبح العراق مهزلة. تنظر إلى من رئيس يحكم ومن يطالب الثاني. أنت رئيس جمهورية، المفروض تنزل قرار إلى رئيس الوزراء ورئيس الوزراء يباشر بهذا العمل. مال تقوم أدري عصابة، والله ما أعرف أنتم عصابة، ما أدري، كل من يطالب بحق مدينته، بل تدمر العراق. والله العظيم تفكك العراق بسبب هؤلاء.